متابعينا، السلام عليكم ورحمة الله. كما عودناكم إن شاء الله ديما جديد، هذا بفضل الله علينا من غير حول منا ولا قوة. نبداوكم بسم الله. اليوم عندنا شوية حوايج. عندنا هذا ال double crème تاع البيفا، هذا ال Oreo double crème، هذا تاع 20,000، اليوم راهو عندنا ب 15,000 برك، و la date تاعو راهي بعيدة بزاف، ها راهي بعيدة بعيدة، ب 15,000 برك ال boîte هكذا ب 15,000 ال double crème. عندنا الكاطو هذا بالسكر من فوق، كاطو مقرمش يسخف الله يبارك، شكاره هكذا ب 6000 برك، من 10,000 6000. ها وعندنا البوراك اليوم جديد ثاني، نوعية جديدة، راهو 5 ب 20,000 اليوم، كمية راهي كاينه ان شاء الله متوفرة بكميات كبيرة، 5 ب 20,000 يعني 4000 برك، سعر غير قابل للنقاش وغير قابل للمنافسة، 4000 فرنك، 5 ب 20,000 البوراك. هاو كاين عندنا، ها وعندنا ثاني ال prix اليوم راهو بتخفيض الله يبارك، هايل الله يبارك. اليوم عند الشركة ملي كان 72,000 اليوم راهو 44,500 خاوتي، الكمية راهي محدودة بصح اللي لحق الداري ما لحقش ما داش. ها 44,500 بريل 3 لتر، هاو يدير 72,000، الناس كل على بالها. زيد واش عندنا الاخر؟ سامحني، جبنا المكسرات، جبنا كرموس، كرموس راهو déjà قريب يخلص، قبل ما نطلقوه déjà قريب يخلص. هاو 80,000 اللي لحق الله غالب، اللي ما لحقش الله غالب. مكسرات ها هم ب 100 مخلطين، noix de cajou، pistache، جوز، لوز، مخلط ب 100. وعندنا noisettes، noisettes ب 100، 120، 120 هكذا. وعندنا الكاجو ثاني ب 120 وحده، ورا الكاجو حليم. وعندنا كمية كاينه، ها هاي كاينه، شوف لي كاجو وحده. المهم عندنا كاجو وحده، حل ترش كراطن كاجو كاينه. المهم عندنا كاجو وحده كاين 120، وهذو مخلطين هكذا راهم ب 100. ها الكرموس ها هو، والكميه الاخرى ها هي. ها الناس بزاف راهم يسقسيو فينا عليه، رانا جبنا اليوم ان شاء الله، ما حبيناش نطلقوه الصباح خوفنا من الغاشي. زيد وعندنا هذا ال coffret تاع الكروستي راهو 4 ب 10,000، من 4000 دوكا راهو 4 ب 10، هاو معروف ال coffret تاع الكروستي ستارلي هذا. ها وزيد عندنا الريكامار اليوم هذا تاع 400 غرام، 400 غرام راهو بغير ب 45,000، من 60,000 خلوها 65، دوكا راهو غير ب 45، 400 غرام. زيت راهو في طماطم طون بالطماطم 45,000، والكميه ثاني راهي كاينه خاوتي. وشنو هي حاليا؟ وشنو هي الاخر؟ شنو هي؟ ها؟ شنو هي؟ ايه وبابي سويتو ثاني، جبنا البابي سويتو. ايه وجبنا هذا ثاني تاع الماشينه تاع الاردن، كان يدير 40,000 دوكا راهو غير ب 15,000 تاع القش الكحل. هاو باس راهو داو les essais تاعو، لقاوهم جربوه، راهو لقاوه مليح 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 بزاف. اليوم هذا راهو من 40,000 غير 15,000، والكميه ثاني هاي اللي عندنا خاوتي 15,000. هذا راهو بالتجربة، اديو بال garantie، بال garantie ان شاء الله. وعندنا بابي سويتو اللي راهو برا تاع الوفاء، ايه تاع الوفاء. ايه سامحني بابا، تشوف الثقة برك، راهم زوج ب 12,000. سامحيني شوفي مدام، ها عندنا الوفاء هذا، ها زوج ب 12,000 ثاني promotion، هذا كلاسيك. ها هاو كاين فيه الازرق وكاين الاحمر، زوج ب 12,000. ومرحبا بكم خاوتي، قوة تتكلم خويا وكفاك تقليدا، اللي ما يقدرش خويا ما كان له. قوة تتكلم هنا، راه هنا رقم واحد هنايا بدون منازع خويا. السلام عليكم.